مرة حبيت نخدم مع محامي، فهمتني، عرض علي اللي انا نخدم معاه، قال لي اوكا تخدم معايا وشهريتك تمشي عادي. إيه، ما كان احنا معناها كيما المراة ومرته، كيما الراجل ومرته، معناها لبسك عليا، كل شيء عليا، نخرج ونسهر وكذا، فهمتني، معناها حاشين في حاجه، عصفورين بحجره، فهمت. معناها هي تخدم معايا اوكا تاخذ شهريتك، فهمتني، نقولوا نحن كيما الناس الكل. en plus que ça كان انت تخدم وزيد معناها زيدك زياده، معناها بونوس فوق الخدمه، عندك حوايج، عندك سهريات، عندك portable تشتهيه نشريهولك، عندك اي حكاية معناها انا نوفرها لك. هو المصباح السحري معناها، فهمت. هذه تعديت بيا مش مرة مش اثنين مش ثلاثه، وما وافقتش طبعا، فهمت، لانه قل لك تجوع الحرة ولا تاكل بثدييها، معناه فهمت، مش انسان باش ياكل، فهمتني، بلحمه.